المزمور 18. أحبك يا رب يا قوتي، يا مخلصي من العنف خلصتني. الرب صخرتي وحصني ومنقذي، إلهي الصخر به أعتصم. ترسي وقوة خلاصي وملجئي، أدعو الرب سبحانه فأنجو من أعدائي. أمواج الموت غمرتني، وسيول بليعال روعتني، وحبائل مثوى الأموات حاطتني، وشباك الموت استبقتني. في ضيقي الرب دعوت، وإليه إلهي صرخت، فسمع صوتي من هيكله، وبلغ صراخي مسمعيه. تزعزعت الأرض وتزلزلت، وأسس الجبال ارتعدت، ومن غضبه ارتجت. دخان صعد من أنفه، ونار آكلة من فمه، وجمر اتقد منه. أمال السماوات ونزل، والغيم المظلم تحت قدميه. ركب على كروب وطار، وحلق على أجنحة الرياح. أقام من الظلمة حجابا له، ومن ظلام المياه وظلمات الغيوم خيمة حوله. أمام بهائه مرت الغيوم، برد وجمر نار. أرعد الرب من السماء، وأطلق العلي صوته. أرسل سهامه فبددهم، وبروقه فهزمهم. أعماق البحر انكشفت، وأسس الكون انجلت، لصوت وعيدك يا رب، ولهبوب ريحي من خريك. يرسل من عليائه فيأخذني، ومن البحار ينتشلني. من عدو الجبار ينقذني، من مبغضي لأنهم أقوى مني. في يومي بليتي دهموني، فكان الرب سندي. إلى الرحب أخرجني، ولأنه يحبني خلصني. الرب بحسب بري كافأني، وبطهارتي يدي أثابني. لأني حفظت طرق ربي، ولم أصنع شرا بعيدا عن إلهي. ولأن أحكامه كلها أمامي، وفرائضه لم أبعدها عني، بل كنت معه كاملا، ومن الإثم صنت نفسي. الرب بحسب بري كافأني، وطهارتي أمام عينيه. مع الصفي تكون صفيا، ومع الكامل تكون كاملا. مع الطاهر تكون طاهرا، ومع المعوج تكون ملتويا. لأنك تخلص الشعب البائس، وتخفض أنظار المرتفعين. لأنك أنت توقد سراجي، إلهي أنر ظلمتي. فإني بك أقتحم الحصون، وبإلهي أتسلق الأسوار. الله طريقه كامل، وقول الرب ممحص، هو ترس لكل من به يعتصم. فمن إله غير ربنا، ومن صخرة سوى إلهنا؟ الله الذي بالقوة يسربلني، ويجعل كاملا سبيلي. يجعل كالأيل رجلي، وعلى المشارف يقيمني. يعلم يدي القتال، وذراعي شد قوس النحاس. ترسى خلاصك تعطيني، ويمينك تعضدني، وعلى الدوام تستجيب لي. توسع خطواتي تحتي،
ولم تتزعزع قدماي. أطارد أعدائي فأدركهم، ولا أعود حتى أفنيهم. أضربهم فلا يستطيعون النهوض، وتحت قدمي يسقطون. تسربلني بالقوة للقتال، وتصرع مناهضي تحت قدمي. وليتني ظهور أعدائي، وأما مبغضي فإني أبيدهم. يصرخون ولا منقذ، يصرخون إلى الرب ولا يستجيب لهم. كالغبار في مهب الريح أسحقهم، وكما يداس وحل الطرقات أدوسهم. من مخاصمات الشعب تنجيني، ورأسا على الأمم تقيمني. شعب لم أعرفه يخدمني. بنو الغرباء يتملقون لي، حالما يسمعونني يطيعونني. بنو الغرباء يخورون، ومن حصونهم مرتعدين يخرجون. حي الرب وتبارك صخرتي، وتعالى إله خلاصي. الله الذي يتيح لي الانتقام، ويخضع لي الشعوب. تنجيني من أعدائي الحانقين، وفوق المعتدين علي ترفعني. ومن رجل العنف تنقذني. لذا يا رب بين الأمم أحمدك، وأعزف لاسمك. يكثر من الخلاص لملكه، ويصنع رحمة لمسيحه، لداود ونسله للأبد.